جنين تاع 100,000 راهو في حالة يرثى لها كما راكم تشوفوا خاوتي. improvisé تلو collier، كلا كاع روحو، تقب كاع روحو، نصيبو بزاف حاصل الباك ديالو في لحمو في ظهرو في صدرو. درتلو collier باش تفاداو المشكل هذا. هاو le collier تشوفو فيه راهو في حالة يرثى لها مسكين. ماتلو كاع الدواء لي existé والو يا صاحبي، naturel chimique. والله ما على باليش ندير معاه، راك تشوفو راهو حتى في بلا عينو ولا يغلق فيها يرقد. استغفر الله. ما على بالي بالكم لابلي هايديك. ولا خاوتي كيما راكم تشوفوا الزاوج تقب كاع روحو. راني درتلو collier improvisé، collier هدايا يلعب normal في رقبتو عادي باش ي empêcher يتقب روحو، تقب كاع روحو. راكم تشوفو تفرطيت هذاك نداويلو فيه حتى عشيت سيد الزاوج يتقب فيه روحو. كما راكم تشوفوا المقنين تاع 100,000 طارلو كاع الريش من رقبة، راني ن traiter فيه تقب كاع روحو. ان شاء الله هذاك ال collier اللي درتلو ما يزيدش يخليه يتقب روحو، ما يلحقش les parties تاع صدرو تاع ظهرو، على خاطر قادر يتوفى normal، parce que انا ما نكونش في الدار ولا يكون حاصل يحصل ساعة زوج قادر نصيبو ميت. هاو يغمض في عينو، حاجة راهي هلكاتو هاد الزوج. ال collier اللي درناه كيما راكم تشوفوا راهو نجح الحمد لله، ما يقدرش يزيد يتقب روحو. نقدروا نديرو الدواء ديالو بلا ما يضر روحو. راكم تشوفوا كيفاش يتقب روحو خاوتي، كي ما قدرش يتقب روحو راهو يحك برجلو. ماشي ان شاء الله نعاود ندير له ثوم وزيت الزيتون ان شاء الله يا ربي يريح. هذا ما يقدرش يتقب روحو بال collier هذاك. نتهلاو فيه ان شاء الله، نعاودو نوقفوه كيما كان ولا خير من اللي كان. من العام الجاي ان شاء الله يبان. السلام عليكم، دمتم في رعاية الله. السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.